لا لا. لا لا، النحلة يوجد شو الخال. السوق لا خلي عليه يطرقوا معايا. العنب العنب راه يا الدلاع. آسف. اسمع لي. شحال تربو شحال؟ السوق لاغراف، السوق الشعبي مباشرة. الدلاع الدلاع، ها هو الدلاع 25 ألف للحبة. ها هز برك. les ponchos كاين يا خويا، انا تلقى كلش هنا، هذه ما كانش تلقى. يا قول لي تاع الماء فقوس دلاع دقلاع، هنا كاين كلش. دواء تاع الناموس وتلقاه. لو صباح خير صدقه. هاي كرشوات. دواء الناموس. صباح الخير. واش la police اليوم راهم يخدموا؟ عندي دواء النمل، عندي دواء على الفار، عندي دواء. الله غير تاع الفار الدواء عنده دواء. كاين تاع القرلوه. عندي دواء garantie رسول السنين. قال لك garantie. صباح الخير، جمعة مباركة للجميع. هنا البريجية كل تلقاهم بالجمعة كامل، تلقاهم في السوق. صباح الخير خويا عمار، جمعة مباركة للجميع. صباح الخير. ها من المحاجب ثاني وكاين ها سوق الشعبي. راك في ال marché. تحياتي تحياتي ليك. هذا سوق يعيطوا له، سوق الخضرة والقش المهم كلش، كل مفقود تلقاه هنايا. هنا يتباع كلش بالجمعة، أكبر سوق في إفريقيا. صباح الخير، صباح النور. حاكم الله قراب حتى القنطرة الفيبور تحت. هايا ها هو العسل، ها العسل كاين، ها هو العسل كاين، العسل مع الملابس الداخلية. ها من راسك ارواح هنا. الفضة bijouterie، bijouterie في السوق. Bijouterie الله يبارك، تلقى من ايه ال numéro one. هذا هو ال numéro one، هذا تلقى عنده كلش ثاني. Cosmétique اوروبا، هذه cosmétique هنا، cosmétique ومعها مع الدواء تاع الناموس والذبان. هيا ايه ها هاو الشمس هذول يحوس عليهم، الشمس يحوس على الوعان هذا. شوف واش شوف شحال هذو، شحال اصاحبي؟ 900. في couple ولا الواحد؟ في ثلاثة. في ثلاثة، الواحد ما يتباعوش. والله يتباعوا كثير. هذو شمس هو اللي يحوس عليه. ها هما شمس الكالوبسي، ها كالوبسي هي عندك يا عضل. ها هما شمسو، تمشي تلقى ديدو، جيب لي شوية عنب وشوية هندي وشوية كرطوس وشوية تفاح وشوية عنب خالصين من عندك. هو تستاهل داود، والله غير تستاهل. ها هو حبيبي bijouterie متنقله. تمشي انا لقينا perroquet، زوج perroquets calopsie، قال لك 900. هيا حطيهم ومن بعدك هنا. هو انا شريت الفقوس داود، فقوس كاين ولا عند واحد حلو اني نهضر معاك تاكلوا يحكمك مرضى السكر. يا هنا القش. لا شوفوا خاوتي الحاجة المليحه كون في السوق الاول تخرج تقطع طريق تلقى السوق الثاني وعندك الاخر. الله يستر. اي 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 ها والرينوب، ها تمشي هكذا وتلقى الرينوب، يعني الرينوب يتباع يا خويا. شش نروح سقسي والرينوب، ها وريني هذا ودا، شوف لا نشري لك هذا. ها والرينوب، ها على المباشر. ها شحال راه سمتو هذا؟ والله ماني نبيع فيه، تحب الصحة. يا كاين واحد يحاول يدير به شخشوخه بزاف صغيرة يقول والله غير ياكلوا. اسمع هذا يذبحوا، عندي واحد صاحبي داود هذا يذبحوا ياكلوا normal عادي. بزاف صغيرة. هاي الله يسترك، ربي يعاونك. هو لقيت الكرينوب داود بصح الله غالب قال لي ما نبيعوش، قال لي ما نبيعش. والله قدام او دوك نشري له مذبوح direct من سطيفه، وكاينين الاشياء اللي رايح نجيبو له. هذاك المرة الجاية كي جيت ولا وين يحطوا له القش في الحفرة هذا؟ ها في الحفرة، في الطلعة. ايه في الطلعة، في الطلعة خلاص. وين يحطوا له ثم البط هذاك ولا خلاص خلاص. انا والله ما يعطيني قلبي ناكل ولا هذا. رينو انا ما ناكلوش. عليه الصلاة والسلام. والله ما ناكل، والله غير شوف ربي يعطي الوقت، والله غير نمدهم. ولادهم نمدهم وهو وصلوا فيه وصلي فيه، والله غير حتى 12 كيلو. 12 كيلو الله يبارك. تاع ومن بعد والله غير ياكلوا واحد على بالك يذبحوا يسرقوا يدير به عيش يدير به. يا والله غير يغيظني، والله غير عندها الدورة الانثى، عندها الدورة كيما المراة. واش كيف كيف صح صح. سبحان الله، الله يسترك. انا الحين نجيبو شوف تروتينات من هذا السوق ال deuxième تاع القندره. فلوس. فلوس خير. تحياتي. يسمى انت تقرا غير les commentaires تاع داود وتشوف. والله ما شتك يا باسم خويا، شوف غير طونبين عبد الله خلي. يا باسم خسر عليك، راك ما بخلتش روحك خويا. الله يستر. يا داود هذا الجرة بس. ايوا وقال لك جيب لي جيب لي، انت ما قلتليش. انت السلام ما قلتهالناش، كيف انا نعرفك بلي راك. ها هي cosmétique، cosmétique متنقل. لا كلش 10,000، كلش الريحة شامبوا كلش. وهنا دوك تلقى الفخار. هنا تحس روحك راك في اقبو. ها هو الطباسه. شحال الطباسه وليدي هذا؟ اروح 10000 10000 للطبسي، 10000 10000 للطبسي. هذا واش راهو يبيع؟ ايه شش جاب لك تاتن هذا تاع الصفران تاع بكري. هاتيدك هاك شو راهو يبيع هذا؟ والناس تلايموا ويبيعوا سما على باش يتكل عادي الارنب. اخينا قال لك والله ما يتكل، قال لك حرام. قال لك الرسول عليه الصلاة والسلام ما كلاش الارنب، قال لي والله غير ما كانش منها خلاص. هذا وتلاقيته في السوق. قال لي وزيد الارنب عنده واحد الحاجة anormale. ها ولا قش البحر، هاي بطه تلقاها منفوخه تحس روحك راك في تيشي. هاي تيشي نيفيا ثانية. ايه لافابو تاع الدار يعني شوش نحاد منا جابوا يبيعوا منا. لامبا محروقة، العسل، الدراواتش، النهار كاين كلش هنا. Sac à dos مقطع، sac à dos، صباط، عنده واحد 7 سنين وهو مطيش برا جابوش. اول حاجة اللي طيشوها خاوتي نتوما تقولوا ما تباعش، هذاك يجيبوها هما ويبيعوها هنا عندك. والله غير الحاجة اللي طيشوها. دوك نديكم من واحد البلاصة وين يريحوا العجايز هذوك، شوفهم يبيعوا واحد الحوايج، كاينين العجايز هذوك مريحين من هنا ويبيعوا، دوك تشوفوهم هنا. كان كاري وين هذه افريقيا، سوق القليل اللي هو حشا من 2018 ما رحتش. والله غير كيشوف الديموات تاع بكري هذو، الديموات اللي طيشوهم، والله غير تلقاهم ديموات هنا. او الصبابة تاع ولاد صغار عندهم 100 سنة ما طايشين يجيبوهم. Poussette خليها في المراح يديوها يجيبوها هنا. Pompe bouchon، اي والله غير حوايج. نقول لك حاجة، غير انت تقول والله ما طيشوا هذو ويبيعوا فيهم. الرود ربوات فاسدين يتباعوا ثاني. تحياتي. شوف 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 شوف. او صباح خير، والله راني نحوس عليه ما لقيتوش، ما لقيتوش. او نتلاقاه نسلك له الدلاعه يروح يخطيني هاد، نقول له هاي الدلاعه تاعك وروح. او لا لقيتو قول له حريم هنا يدور، والله غير قول له يحوس عليك. سلك له الدلاعه يخطينا يا سيدي. ايه les cassettes تاع بكري. اليوم العجايز ما جاوش، اليوم العجايز ما الهندي واش شحال راه البيدون؟ راه ب 100. لا والله بيتو ب 120 اللي كان 100,000 غادي يطلع. الله يستر، يعطيك الصحة، ربي يعاونك. الهندي 100,000. العجايز ما جاوش اليوم. شوف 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 شوف. اي الخيوط اكد لي على الجب جهة الخردة، راني جيت الخردة والله غير جيتهم. شوف الخيوط، شوف شوف اخويا اياد، اشري لي صباط قديم وكي نجي نسلكو. واش من عام داود؟ 99 2000 وباللاني. كاسكيطه الخضراء هذه، كاسكيطه جاتك فورة خالي عندك. نعود الناموس والذبان. اكد لي الا جيت لام يوسف شكون يشري صباط occasion بزاف. او كاين داود يشري ويحوس صباط قديم، كاين اللي يشري الحديد. شو دول الناموس راه بقوة هنا في السوق. وشو راحوا منها. ايه شوف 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 شوف. او les jouets هذوك البرما والكسكاس. المهم اللي راحت له برما وكسكاس راهم هنا. ها هو البرما والكسكاس، ها هو راهم اللي راحت له برما وكسكاس، او فيهم المرقه لداخل، راهم يتباعوا في السوق. انا كاين كلش، كل مصنوع مبيوع. ودي الحاجة المليحه هنا الاسواق الشعبية. ها هو ها هو بو direct بتيه راه من هنا. عندك فين؟